خاوتنا، هذه بيضة تاع السمان، على بالي كاع تعرفوها، بصح ما تعرفوش واش تقدر تمدلك للطيور. اذا راك جديد خويا، ما تنساش دعم القناة، دير abonner، خلي قلب، دير commentaire شباب، وهيا بينا نحكي لكم على الفوائد تاعها. على بالي بلي كاين بزاف عباد كيما نتوما، الناس ما تعرفش، لا غالب تروح تشري كالسيوم، كالسيليكس وما شابه والكريت وصوالح، بصح ما كنتش عارفين هذه واش تقدر تمد لكم. على بالك بلي هذه كي تغليها في الماء، وفي الماء هذاك تزيد له شوية ملح باش تقتل الميكروبات و les bactéries اللي يكونوا متواجدين على القشره، ومن بعد كي تكمل تغلى هكذا تولي البيضة تاعنا. هكا تولي البيضة تاع السمان. هذا كولو ولا مد الطيور، والقشره هذه هي. هذا هو السر خاوتنا. ها هاكم تشوفوا، هذه حطوها تنشف من الماء برك وما دقدقها مليح. هذا مصدر كالسيوم 100% حيواني كما يقولوا، parce que تاع السمان، بصح مصدر الكالسيوم 100%. هذا يا خير ما تبقى تشري في القرية، تبقى تشري في الكالسيوم على برا، ولا اشري غير البيض تاع السمان، غليه ومدو طيور، وبصحتك خويا العزيز. ما تنساش دعم خوك، abonner، دير j'aime، commentaire، partager vidéo تاع الفائده، والسلام عليكم.